When you talk, when you smile, when you look at me, girl. For a while, start to blush like a child, but I ain't playing no game now. I will do anything for your love. Just say the word now. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم طبعا شرح اماتين من سلسلة Clash of Clans. طبعا اكو طريقة كثيرون يكونوا يعانون منها، يعني من يدخلون للاندرويد، طبعا هي من يريدون يحملون ال Clash of Clans، لان اكو فد يعني بنية طلبت مني انه اصعد هذا الفيديو، واكو اخرين هماتين يعني ارفعه وافيد بالاخرين. يعني من يدخلون على ال market يعني يقول لك هذا العنصر غير متاح في بلدك. فشلون هاي الطريقة اللي تقدر تحمل بيها Clash of Clans؟ المهم طبعا هي لللابتوب، لل BlueStack اللي باللابتوب وللاندرويد تصلح هذه الطريقة. تدخل على Google Chrome او الانترنت. لما تدخل عليه طبعا راح يفتح لك النافذة، وراح تدخل هنا وراح تكتب تحميل Clash of Clans. of Clans تنطي البحث، يقول لك هذه أول ما راح تكتب راح تطلع لك النتائج البحث، هذا اللي هو Clash of Clans 8.67.8. راح ندخل على هذا اللي أول واحد، راح تطلع لك بهذا طبعا من هذا الموقع راح تطلع لك وتعطيه من هنا تضغط تحميل. هذه الطريقة يعني هذا الموقع اني فاحصة، وهذه وما بي اي فيروس ومن ذني الشغلات، يعني موقع جدا موثوق به. من هنا راح اتحمل ال Clash، تبطي تحميل. أنا منطقة التحميل هذه ناخذ راح تطلع لك، راح يطلع لك هنا هذه الكتابة يقول لك قد يلحق هذا النوع من الملفات الضرر بالجهاز، هل تريد الاحتفاظ على أي حال؟ هذا مال الضرر لا، بس يعني هو يعني يقول لك هذا موقع أنت تحمل منه، لا بس هذا الموقع موثوق به. المهم تنطي موافق أو أو راح يقول لك هنا راح يبدي يحمل، بس اني اللي هو ال Clash يعني عندي ما يحتاج احمله، يقول لي استبدال، لا اني عندي واحد ما اريد، عندي كلاش. المهم راح يبدا هنا يحمل عندك هذا النافذة مال الجهاز الفوق، وراح يبدا هنا يحمل عندك. وهذا الشرح، الى اللقاء اعزائي.